بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم البنات في ma chaîne Cuisine comme maman. اليوم ان شاء الله راح نديرو طاجين جبن recette tunisienne. Voilà, كيما تشوفوا لهنا عندي دجاج قطعته صغير، عندي زوز دوره لهنا، وكل واحد بمقدورو، تنجموا ديروا cuisses تاع ال poulet voilà واللحم اللي تحبوا ولا الطن. Voilà, et لهنا عندي بصله متوسطه، لهنا عندي 3 سنات ثوم، 3 gousses d'ail، لهنا عندي مغرف صغيره، نص مغرف صغيرة فلفل اكحل، مغرف كركم، نص مغرف ملح، fromage râpé، معدنوس لهنا تاعي congelé، نحي مقصوص، قصيته قبل وكان في ال congélateur. Et لهنا عندي 3 كعبات بطاطا متوسطة، un paquet de 20 centilitres. Voilà, نبداو على بركة الله. Voilà, نحطو لهنا شوية زيت، نشعل صح الغاز، شوية زيت، بسم الله. Voilà, هكاك 5 مغارف، 5 cuillères de l'huile. Voilà, البصل مقصوص moyen، متوسط، 3 سنة ثوم، 3 حتى 4، مليح الثوم في الطاجين. Voilà, نخليو شوية. حتى يذوب شوية البصل، juste شوية بركة. نلحقوا عليه الدجاج، قصيته مكعبات صغار. Voilà, نلحقوا عليه نص مغرف ملح، كركم، فلفل اسود، شوية gingembre، مليح ال gingembre في اللحم، اللحوم البيضاء مليح، مفيد للصحة كذلك. Voilà, نخليه اللحم تاعنا شوية. نحطو شوية برك تاعنا. Voilà, نقليو شوية البصل. نخليو اللحم تاعنا يتقلى مليح، يذوب البصل شوية، نحطو شوية ماء كل مرة باش ما يتحرقناش. واللحم كل واحد بمقدوره، يعني نجمو تحطو قوضة تاع الدجاج، زوز قوضة، من بعد تفتوهم وما يكونش العظم في الحشوة. Voilà, نخليو اللحم تاعنا يتقلى كيما هكا حتى هكاكا 5 دقايق، ومن بعد نمرقو هكا كاس ماء هكا شوية برك، ما نكثروش الماء، ما نغطيوش اللحم تاعنا. Voilà, نخليو البنات اللحم تاعنا يطيب هكاك ربع ساعة، ما يطولش في الطياب الدجاج. زيد زدورة قصيت مرقة باش فيسع يطيب لنا. Voilà, كي يطيب وتولي عندنا صوص خاثرة، يجي هكاك قدر كاس. Voilà, ويكون اللحم تاعنا طاب ان شاء الله. Après نطفيو عليه. لهنا قصيت البطاطا، درتها قبل، قصيتها رقيقة، ثلاثة كعبات بطاطا متوسطة. والله ثلاثة كعبات بطاطا قصيتهم رقاق وقليتهم، حضرتهم قبل. من بعد نخلطوهم كي نخلطو الطاجين تاعنا. Voilà, خليه يطيب هكاك ربع ساعة ومن بعد نرجع لكم. Bon البنات، لهنا ça y est، اللحم تاعي طاب، خدالي 20 دقيقة، ويبقى la sauce هذه هكا قريب قدر كاس، تجي خاثرة la sauce هذه، تبنن بزاف الطاجين تاعنا. Voilà, دركا نخلطو. لا كان اللحم تاعكم خشين تفتوه هكا ولا تقصوه بالموس طرف صغار. دركا نخلطو المقادير الاخرى معاه. Voilà, نحطو ال fromage râpé. لهنا حطيت قريب تقريبا 150 غرام، ولهنا المعدنوس قريب 3 مغارف كبار à soupe. Voilà, نحطو البطاطا. البطاطا ما تحطوش بزاف، كون تحطوا بزاف يجيك مشايح الطاجين تاعكم، يجيكم يابس كون تحطوا بزاف. كي تحطوا شويه يجي مليح خفيف. Voilà, نخلطو هكا شويه. Voilà, ونحطوا la crème liquide. نجمو تحطوا la crème fraîche aussi، كريمه طازجه، 20 سنتيلتر الباكو هذا. يجيكم الطاجين مش شايح كي تحطوا الكريمه الطازجه هذه. Voilà. انا الكريمه دي ما نستغناش عليها، ترجع الطاجين تاعك juteux على كيف، مش شايح. Voilà, دركا نحطو العظام بالمقدور jusqu'à نشوفو مخلط مليح. بسم الله. انا الطاجين تاعي كبير تاع عايله، ساعات يهز لي 12 عظمه، 12 بيضه. Voilà, لهنا حطيت 10 بيضات. نشوف الساعه، نخلطو بشوي ونشوفو ويجي جاري بزاف، نشوفو لا كان شايح نلحقو، لا كان جاري نحبسو. نحطو شويه فلفل اكحل، فلفل اسود وملح. العظام ما ملحناهاش وما حطيناش بزاف الملح في الاول. من بعد تذوقوا وتشوفوا كان مسوسه تلحقوا الملح. وكي تعود عائله صغيره دير صدر واحد تاع الدجاج وتهزلها هكاكا 6 بيضات وتقسموا هذيا les ingrédients هذوما، تقسموهم على 2، يجيكم بلاطو صغير تاع 4 من العايله. انا تاعي كبير ال plateau. Voilà, شوفوا كيفاه يجي. انا نحبس لهنا البيض. Voilà, هز لي 10 بيضات. انا ال four تاعي حطيته يسخن صافي ربع ساعه، 15 دقيقه. ولهنا ال plateau دهنته بالزبده باش ما يحصلش. Voilà, تسخنوا ال four تاعكم على 180 درجه. بسم الله. Voilà, نوزعو de partout هكا. Voilà البنات، درك نحط البلاطو تاعي في ال four، نحطو في الوسط، درجة حرارة 180، ان شاء الله 35 40 دقيقة يطيب ان شاء الله. وكي يعود بلاطو صغير هاو ياخذ وقت قصير، 20 25 دقيقة. ومن بعدك تشوفوا تحطوا الموس هكا، لكان جا نظيف الموس هاو طايب، لكن ماش مازال مبلول هاو مازال ما طابش، تلحقوا له شوي. ولكان ال four تاعكم فيه ال ventilateur تشعلوه من تحت بال ventilateur، يطيب من تحت ومن فوق. ولا كان ما عندكمش تشعلوه من تحت حتى يطيب ومن بعد تشعلوا له من فوق باش يحمر. Voilà لهنا البنات بدا يطلع شويه، عنده 20 دقيقه من يطيب. Voilà نشوف شويه، مازال مبلول الموس، مازال زيد ناقصو شويه طياب، زيد لحق له 10 دقائق وان شاء الله يكون طاب. Voilà البنات، الطاجين تاعنا طاب، دالي 30 دقيقه. Voilà درك نقصوه مع بعضنا ونشوفوا كيفاش جا. بسم الله. خليه يبرد شويه ومن بعد قصوه خير. سخون. Voilà, نشوف جا très juteux ب la crème liquide هذيك، جا ما شاء الله. نعطيكم morceau خلاف. Voilà شوف، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. Voilà جاني طاجين ما شاء الله. Voilà ما تنساوش تجربوا البنات وتشوفوا وتقولوا لي تعاليقكم ان شاء الله. Voilà ان شاء الله la prochaine vidéo ان شاء الله. وما تنساوش بال like و j'aime و abonnez-vous وبعثوا لصحاباتكم وحبابكم باش تعمل فائده. وان شاء الله نتلاقاو la prochaine fois، والسلام عليكم.